عاملين ايه؟ هتكلم معاكم النهارده عن جملة سمعتها من شاب عنده تقريبا 22 سنة. قال لي أنا عمري ما حسيت بالأريحية أو الراحة مع مامتي وبابايا. قلت له إزاي وليه؟ قال لي يعني عمري مثلا ما أجي أجري كده من المدرسة أو من الكلية أقوم داخل عليهم، ماما حصل كذا كذا، بابا حصل كذا كذا كذا. دايما حاسس إن أنا مش واثق في رأيهم، مش عايزة أتكلم معاهم. آم، يعني شايف ان انا بتعب، بتضايق، بيحصل لي قفله كده لما بتكلم معاهم. اول حتى لو كنت داخل مقبل، اول ما احس ان انا مقبل كده اقوم كاشش. طيب ليه؟ ازاي؟ هو نفسه قال لي الاسباب. قال لي اول حاجه ان انا كنت بتقارن 24 ساعه باخويا، واخويا احسن مني طول الوقت، لان اخويا شبههم، شبه طريقتهم. حتى جدتي وجدي كانوا شايفين ان هو الاحسن ويفسحوه ويدوله، وانا لا، لان انا يعني نفسيا مش شبههم، شخصيتي مش شبههم. دي نمره واحد. نمره اتنين، النقد 24 ساعه. انا بتنقد 24 ساعه، انت ليه ما بتعملش كده، انت ليه ما بتاكلش ده، انت ليه ما بتحبش ده، انت ليه ما. الحاجه الثالثه ان هم عندهم اكلاشيه محفوظ، واي حاجه بره الاكلاشيه ده في اي موقف، موقف بقى سياسي، موقف ترفيهي، موقف عاطفي، اي حاجه، يبقى اللي عكسهم ده غبي، ما بيفهمش حاجه. فبما ان انا مش شبههم فانا 24 ساعه غبي. فلو انا النهارده هم شايفين ان انا مش انف ومش كافي ومش صح ومش كويس، يبقى هم كمان كده. فانا طلعت طول الوقت في دماغي بنتقدهم. هم مش فاهمين، هم فاهمين نفسهم ان عندهم خبره وهم ما بيفهموش حاجه. هم فاهمين الناس كلها زيهم، هم. فزي ما هم وصلوا لي صوره عني مش عجباني وانا مش عاجبهم، انا كمان عملت صوره ليهم في دماغي انهم مش عاجبني، وان هم مش كافيين، وان هم ما بيفهموش حاجه، وان انا ما ينفعش اخد رايهم في اي حاجه، واي حاجه بيقولها غلط. خدوا بالكم ده عنده 22 سنه. طيب انا ليه بقول الجمله دي؟ لانه احنا ساعات بنتخيل ان العيال دول حلل عمالين نحشي فيها طبيخ، واحنا هنقفل على الحله، والحله هتفضل زي ما هي، ولا اي حاجه هتتغير في اي حاجه. لا طبعا. حضرتك لما بتحشي كلام في دماغ ولادك، ايه اللي بيحصل؟ الكلام ده بيتفاعل مع بعضه. عارف الطبيخ كده في الحله لما هيعفن وتطلع له ريحه، فهو بيبدا يعمل حاجه اسمها صوره ذهنيه عنك. الصورة الذهنية دي بقى في تنوع فيها شديد. يا إما تبقى الصورة الذهنية ده أنت العالم، فهو يفضل طول الوقت حاسس إن هو مش كافي وما ينفعش وما فيش حد يحبه ولا يحترمه، لأن حضرتك وحضرتها العالم كله، يعني يعظمكوا قوي. أو يعمل زي الولد ده اللي هو طز فيكوا، انتوا ما بتعرفوش أي حاجة وما بتفهموش أي حاجة، وبالتالي هو هيخسر حاجة مهمة جدا، وهي فايدة من فوائد الاختلاف. ان انا اكون مختلفه في اهل مختلفين عني. وانا صغير بتضايق، بس وانا بكبر بقول طب ما كويس، ما انا اشوف ده بيعمل ايه، وده بيفكر ازاي، وده بيحتاج ايه، وده بيعقلها ازاي، وده بيحلها ازاي. وكل دي عباره عن خبرات حياتيه انا باخدها. فانا املاكي ومحظوظ ان انا مش عايش مع ناس شبهي. لا، هو ما عملش كده. هو ضربكم بضرب في عرض الحائط، وقال مع السلامه، انتوا ما تلزمونيش زي ما انا ما الزمكوش. ده هيخليه يفضل طول الوقت يدور على الناس اللي شبهه، ويقع في نفس الغلط اللي بيقعوا فيه، ويفتكر انه صح في نفس الحاجه، وده هيعمل له مشكله طبعا في التعامل بعد كده. في اطفال بتعمل صوره ذهنيه ان انتوا هلاكوا، ان انتوا طول الوقت العقاب، اللي هو انت وحش، انت غلط، انت، فانا ببقى جبان بقى، وتلاقي ما عنديش مبادره لاي حاجه، ومش عايز اعمل اي حاجه عشان ما اغلطش، علشان ما حدش يقول لي نفس السيناريوهات واسمع نفس الاسطوانه اللي كنت بسمعها من ماما وبابا. فبلاها سوسو بقى، خلاص مش عامل اي حاجه خالص. او ان انا افضل طول الوقت حريص جدا حتى في دماغي
على اني ابقى اناف ليكوا، فوسوس وابقى شخصيه موسوسه ومتردده. ولما يعني الاقي الوسواس مسك مني خالص، بعمل ايه؟ بعمل زي اللي فات كده، ما اعملش حاجه خالص. بس اللي ما عملش حاجه خالص ده خايف. لا انا مش خايف، بس انا متردد. انا عماله بدور في ساقيه، بدور في ساقيه، بدور في ساقيه. ان انا طول الوقت عماله اقول انا قلت حاجه وحشه، انا زعلتهم، انا قلت حاجه غلط. وده بقى بيسحب، لان الوسواس ده بيسحب في 72 عرض. الوسواس 72 عرض. فيعني في فيديو عندي على الصفحه على اعراض الوسواس القهري، لما تسمعوا 72. فده يجي على الوسواس. طيب في سيناريو تاني، اعمل صوره ذهنيه لحضرتك على ان حضرتك يعني اله، على انك انت غضبك عني معرفش اروح فين. وبالتالي الاختلاف اللي بيننا ده واللي انت عمال طول الوقت تنتقدني ده بيشحنني، بيعمل لي inner tension، بيعمل لي توتر داخلي عالي جدا، ممكن يوصلني ان انا اذي نفسي. وده اللي ساعات بنشوفه في بعض الولاد، اللي هو السيلف هارم، اللي هو يبدأ يعمل أذى للنفس، اللي هو يبدأ يجيب أي آلة حادة ويبدأ يعور نفسه، علشان هو عنده معبي توتر ومش عارف يتصرف. فالتوتر ده بيعاقب نفسه، ما هو مش عارف يعمل حاجة، لا عارف يرضيك ولا عارف يتغير، ولا عارف يتغير ازاي. انت بتقول له انت وحش بس ما بتقولوش الحل، والحل اللي ما بتقولهوش اللي بتقوله ليه ما بيبقاش شبهه خالص، انت خارج بره المنطقة بتاعته خالص. يعني طفل حالم وهادي ولطيف وبيحب يكتب ويرسم، بتروح تقول له اضرب، ما هو بيعرفش يضرب، مش عايز يضرب، هو عايز يبقى علاقته بالناس ما فيهاش ضرب، لا انت مصمم انه يضرب. فده بيخليه يعمل ايه؟ يعرف ان انا مش هعرف اعمل الحل الصح اللي بابا بيقوله او ماما بتقوله. طب نعمل ايه بقى؟ نكتم في نفسنا ونتوتر، ثم نعاقب نفسنا على الحكايه دي بان انا اعمل ايه بقى؟ اعور نفسي. فهنا انا عايزه اوصل ايه من الفيديو ده؟ انه حضرتك لما بتتعامل مع اولادك انت بتساعده يعمل صوره ذهنيه عنك. فلما بتوصل له صوره ذهنيه سلبيه عنه، دي بتخليه هو يتقابل معاك بصوره ذهنيه عنك، غالبا هتبقى حاجه من اللي انا قلتهم دول، اللي هم كلهم سلبيين. طب ده اللي بيخلينا نقول لما نيجي نعترض على حاجه في الطفل، ما نعترضش عليه هو، نعترض على الحاجه. يعني اقول له انت مثلا في التصرف ده كان مفروض التصرف ده يبقى بشكل تاني، بس مش انت غبي ووحش لما يبقى صغير هقول له اتصرف كذا. طيب لما يبقى كبير شوية اقول له لو مكانك كنت عملت كذا وكذا وكذا. وزي ما قلت في فيديو قبل كده، في حاجة اسمها بذرة بتجيلك، فحاول ما تبقاش عندك اكلاشيهات، مش كلام واحد. في عيل هيعرف يعمل كده وفي عيل مش هيعرف يعمل كده، في بنوته وفي ولد وفي اعمار مختلفه، وفي دلوقتي ال5 سنين يا جماعه بيعملوا جيل. فانت لو عندك حد عنده 7 وعنده 12، فانت بتعامل ان هم من عالم تاني خالص، مختلفين تماما، لانه ال5 سنين بقى بيعملوا طفره فعلا في الجيل. تمام. فاحنا ناخد بالنا هنا من الصوره الذهنيه اللي بنكونها في مخ ولادنا لما بنوصل لهم صوره ذهنيه عنه. يا رب نكون استفدنا، ويومكم حلو.